أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا مالكا قاتل في سبيل الله. قال هل عصيتم إن كتب عليهم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله